بسم الله الرحمن الرحيم. عشان نعمل ال projection بالشكل اللي نحتاجه احنا، فرضا خلينا نشوف حق ال basketball حق اخونا اسلام. اول ما نحط هني نشوف بالضبط عشان نمشي معاها صح. هني بالصورة file، okay، هذه الصورة، نضغط رقم 6، راح تطلع عندنا نفس ما طلعت عند اخونا اسلام، ما مو صحيحة، ال projection مو صحيح. نقدر هني انا مسوي سكريبت، لو نلاحظ هني عندنا هذا هو ال script. ال script هذا ممكن نأشر عليه هني، وانا حاطه هني، سحبته من هني الماوس الى هني، حطيناه، ضغطنا راح يعدل لنا اياه، سوينا له projection صح. الحين اذا عملنا undo بس نرجع للاول. الحين لو نلاحظ ان ال UV للشكل هذا، اذا رحنا على window UV texture editor راح نشوفه بالشكل هذا، ال UV موزع بالشكل هذا. احنا نبي projection من ال Y. ال script هذا ممكن يسوي ال projection من ال Y، بس عشان لا تستعمل السكريبت اذا شفته وايد معقد، ممكن تعملها، تروح على polygons، تأشر على ال object مالك، تروح على create UV planar mapping، تاخذ ال option box هني، تقول له ابي على ال Y axis. مجرد ما تحطه Y axis تقول له apply، نلاحظ هني الحين راح يتغير عندنا، صار ال projection من ال Y من ال top، صار عندنا الشكل هذا نفس ما نتوقعه. ليش نسوي ال script؟ ال script راح يساعدنا كثير، اذا سوينا كذا sphere، إذا سوينا كذا sphere نلاحظ ان ال projection مالهم ال UV يختلف عن هذا. فإذا بغينا نسوي بشكل سريع، بدل لا ندش هني ونضغط ونقول له ال Y هني، وندش نقول له options box، نحط Y نقول له apply، هذا بشكل سريع السكريبت ممكن يساعدنا. نلاحظ مجرد ما نطق كذي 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 ال projection على طول على سريع يسوي لنا اياه. هذا فائدة ال script، ال script يسرع العمل.